القطاع ديال les tickets في ال site ديال الفيفا كان واحد الطريقة اللي سلسه صراحه. واخا كان واحد شوية ديال le retard، كتسنى النوبة ديالك في ال site انك باش تدخل، وهذا كتبقى ديما باش تدخل، ولكن كانت واحد الطريقة اللي زوينة بزاف اللي ما كتبقاش تعذب كيف ما كانت شحال هادي وهذا. والحمد لله دابا حنا جينا اليوم باش نريكوبيريو les tickets ديالنا بواحد الطريقة اللي زوينة صراحه. كنتمناو هاد الطريقة تعمم على جميع المباريات وما يكونش عاوتاني داك ال marché noir اللي كيخسر الطريقة ديال التقطاع وكيغلي على بنادم. كنتمناو هادشي يتعمم وما يبقاش داك ال marché noir. هذا هو اهم حاجة عندنا حنا في هاد التقطاع هذا. حنا الدور ديالنا هو اننا نشجعوا الفرقة ديالنا، هذا هو الدور ديالنا، ماشي الدور ديالنا اننا نحكموا دابا، حيت المباريات ديال البطولة ماشي هي مباراة ديال la coupe du monde، ماشي هي البطوله، ماشي هي مباراة ديال العصبه. ان شاء الله يكون خير، وكنتمناو فريق الوداد يديروا ماتشات كبار باش نتاهلوا ان شاء الله demi-finale، بعدا نشوفوا ديك الساعة ال finale ان شاء الله مع ريال مدريد. خدينا التذاكر ديال المباراة الاولى ضد الهلال السعودي، حنا مبلانين اننا ناخذ التذاكر ديال النادي الابيض، النادي الملكي ريال مدريد، النصف النهائي والنهائي، ولكن ما كتبش لانه جينا لقينا ان التذاكر ما كاينينش، وسمعنا انه غيكونوا التذاكر اليوم الدفعة الثانية. وان شاء الله حنا بشكل عام بصفة عامة حنا مبلانين نمشيو هذا الماتش ديال الوداد الرياضي والماتشات ديال ال demi-finale وال finale ديال الريال ان شاء الله باش نستمتعوا.